يبدأ فيلمنا بمشهد لمجموعة من الصيادين في الغابة، وهما بيصطادوا مجموعة من الذئاب، وبتهرب كل الذئاب إلا جرو صغير ما بيقدرش يهرب، وبيستخبى ورا شجرة وبيشوفوا صياد. بعدها بينتقل بينا الفيلم لستيفن وبنته فيكتوريا، وهما بينتقلوا عشان يسكنوا في قرية جديدة، وده بيكون بسبب إن مراته ماتت، وبيحاول ستيفن إنه ينقل بنته لمكان جديد علشان يخفف عنها موت أمها. بعدها بيوصلوا بيتهم الجديد وبيبدأوا إنهم ينقلوا فيه حاجتهم ويرتبوها، لكن فيكتوريا بتكون ساكتة، وبتنام فيكتوريا بالليل وبتعدي الليلة. وفي اليوم التاني بيكون ستيفن خارج يجيب احتياجاتهم من السوق، وبيطلب من فيكتوريا إنها تروح معاه، بس ما بتردش عليه، وبيقول لها إنها ممكن تستنى في البيت، بس لأن فيكتوريا بتخاف تقعد لوحدها بتقوم وتروح معاه. وفي الطريق بيقف ستيفن وبياخد فيكتوريا لمكان عالي، وبيحكي لها إنه دايما كان بيجي مع أمها للمكان ده، وبتتأثر فيكتوريا بكلام أبوها وبتقوم وبتحضنه. بعدها بينزلوا عشان يمشوا، بس بيكونوا تاهوا ومش عارفين مكان العربية، وبيمشوا في الغابة لحد ما بيوصلوا الراجل عجوز عايش في كوخ، وبيستقبلهم الراجل العجوز في بيته. وبتروح فيكتوريا تلعب مع الحيوانات اللي مربيهم الراجل العجوز، وبتقابل عنده جرو صغير وبتعجب بيه وبتحبه، وبيشوفها الراجل العجوز وبيقول لها ان اسمه مستر، ولما بيلاقيها ارتبطت بيه بيديهولها هدية منه. بعدها بياخدهم الراجل العجوز وبيوصلهم لحد عربيتهم وبيمشوا، بس الغريب انه طول الطريق بيمشي وراهم ديب وبيراقبهم. وبيوصلوا البيت وبتطلع فيكتوريا اوضتها، بعدها بتطلع من شنطتها الجرو الصغير اللي بتكون مخبيه من ابوها من غير ما يعرف. اليوم التاني بتكون فيكتوريا رايحه للمدرسه وبتخبي جروها الصغير في الدولاب، وبتوصل فيكتوريا للمدرسه وبيخرج ابوها بعد ما بيوصلها، وبيقابل ام موصله ابنها متاخر للمدرسه، وبتبدا هي معاه الكلام وبتقول له ان اسمها انا، وبتقول له انها مش ام سيئه، بس سبب تاخيرها هي جوزها الاولاني. ولما بتسال ستيفن عن مراته بيقول لها انها متوفيه. وبيكون مستر في الوقت ده خرج من الدولاب وبيلعب في اوضه فيكتوريا بالعابها، وبترجع فيكتوريا من المدرسه متشوقه انها تشوف مستر. بيكلم ستيفن خال فيكتوريا وهو مبسوط، وبيقول له ان فيكتوريا بدات تخرج من اللي هي فيه وبتتكلم، وده في حد ذاته تقدم. وبتكون فيكتوريا بتلعب مع مستر، واول ما بيطلع ستيفن اوضه بنته بيروح مستر وبيستخبى لوحده، وبيخرج ستيفن من الاوضه، بس بينسى حاجه اول ما بيرجع تاني بيشوف مستر. وبتقول له فيكتوريا انها اخدت الجرو ده من الراجل العجوز اللي قابلوه في الغابه، وبتطلب منه انه يوافق انها تخليه معاها. ولما بيشوف ستيفن ساعدة فيكتوريا معاه بيوافق انها تربيه، وبتتعلق فيكتوريا بمستر مع الوقت، وبيجيب ستيفن طوق لمستر علشان تحطه حوالين رقبته، وبتتحسن حالة فيكتوريا مع الوقت وبتكون اجتماعية. مرة بيكون بيوصل ستيفن فيكتوريا للمدرسة ومعاهم مستر، وبعد ما بتدخل فيكتوريا بيقابل ستيفن أنا، وبتسأله عن سلالة مستر لأنها بتلاحظ إن رجله كبيرة شوية، وبتسأله إذا كانت طعم، فبيقول لها إنه هدية وما يعرفش عنه حاجة، فبتطلب منه إنه يروح لها شغلها بيه لأنها بتشتغل في مجال حماية الحياة البرية. وفي طريقه وهو راجع وبتكون فيه مظاهرة من أهل القرية ضد الذئاب علشان مهاجمتهم للغنم بتوعهم، وما بيهمش ستيفن بالموضوع. وفي الليل بيكون الذئب اللي كان بيراقبهم وهم راجعين في الغابة واقف قدام بيت ستيفن. وفي اليوم التاني بتقابل أنا ستيفن وبتسأله إنه ليه ما راحلهاش بالكلب، وبتقول له إن أسنانه مش أسنان كلب أصلا، وإنه أكيد ذئب، وإنه لازم يتعمل له فحوصات علشان يتأكد، بس بيرفض ستيفن وبيسيبها وبيمشي. وبعدها بيكتشف صياد إن في ذئب بيتحرك لوحده مش في مجموعة زي باقي الذئاب، وإن الذئب ده بيروح لبيت ستيفن، وبيروح الصياد علشان يحذر ستيفن، وفي آخر وقت بيغير رأيه وبيمشي. وبيحاول ستيفن إنه يمنع فيكتوريا من إنها تنام جنب مستر، لكن الجرو ما بيحبش ينام غير جنبها، وبيطلع جنبها على السرير وينام. اليوم التاني بيخرج ستيفن وتيري خال فيكتوريا ومعاهم فيكتوريا في رحلة برية، وطول الطريق بيكون الذئب مراقبهم برضه، وبيطلع عليهم ذئب في الطريق، وأول ما يشوف مستر بيفضلوا باصين لبعض، بعدها بيسيبهم الذئب وبيمشي. بعدها على طول بياخد ستيفن مستر وبيروح له المركز علشان يعملوا له فحوصات، وبتظهر نتيجة الفحوصات وبيتضح انه ذئب رمادي وما ينفعش انهم يربوه في البيت، وانه لازم ينتقل لمحمية طبيعية. وبيقول ستيفن لأنا
ان فيكتوريا متعلقة بيه وانها لازم تشوفه كل يوم، وبترفض انا وبتقوله انهم ما قدامهمش غير النهاردة. بعدها لازم يتصلوا بالرقم ده علشان ييجوا ياخدوه للمحمية. وبتكون فيكتوريا زعلانة جدا، وستيفن عشان مش عايز يزعلها وانه مصدق انها بقت كويسة بيقول لها انه هيحتفظ بيه. ولما بيخرج ستيفن من البيت بيلاقي الصياد مستنيه، بيقول له الصياد انه جاي يحذر كل المزارعين من ديب بيدور في المكان، وانه سمع ان عندهم كلب ومن الاحسن انهم يدخلوه جوه البيت. بس ستيفن بيقول له انهم خلاص مبقاش عندهم كلب وبيسيبه وبيمشي. بس الصياد مش بيصدقه، بيدور في بيت ستيفن لحد ما بيلاقي الكلب وبيكلم حماية الحيوان. ولما بيرجع ستيفن البيت بيجي مركز حماية الحيوان وبياخده مستر، وبتزعل فيكتوريا وبتحمل اللوم على ابوها، وبتبوظ علاقتهم اكتر من الاول. وبتنام فيكتوريا وبيجيلها كابوس بالليل، وبيفضل ستيفن قاعد جنبها. بعدها بيكون في اجتماع لاهل القرية علشان الذئاب، وبتكون حاضر الاجتماع ستيفن ومعاه فيكتوريا. وبيقول الصياد انهم لو ما وصلوش لحل انه هياخد سلاح ويطلع يصطادهم. بعدها بتكون فيكتوريا في المدرسة وبتسمع صوت كلب، ولما بتخرج بتلاقي مستر مستنيها، بس بتفتكر انه لو حد شافه من اهل القرية هيموتوه، فبتاخده وبتبتعد عن المكان. وبتيجي انا وبتقول لستيفن ان مستر هرب وانه اكيد هيروح ويدور على فيكتوريا. وفي الوقت ده بيوصل مكالمة لستيفن من المدرسة، بيقولوا له ان فيكتوريا مش في المدرسة وان في حد شافها في الغابة مع كلب. وبسرعة بيخرج ستيفن يدور على فيكتوريا، وفي النهاية بيشوف مستر، ولما بيمشي وراه بيلاقي فيكتوريا وبتكون قاعدة في وسط التلج، وبياخدها علشان يرجع البيت بس المسافة بتكون بعيدة، وبيكون أقرب ليهم الكوخ بتاع الراجل العجوز، فبيروح عنده. وبتيجي أنا ومعاها تيري خال فيكتوريا. وفي الوقت ده بيكون الصيادين ماشيين ورا آثار رجلين ذئب، وبيروح مستر للكوخ اللي فيه فيكتوريا وبتجري عليه، بس بيكون متابعه صياد وبيضربه بالنار. وبيجري ستيفن على الصياد وبيضربه، وبياخد مستر علشان يعالجه. وبتفرح فيكتوريا علشان ابوها قدر انه يعالج مستر. وبتيجي انا وبتجيب تصريح بنقل مستر للوادي، وبتقول لهم فيكتوريا ان ده احسن ليه. ولما بيوصلوا عشان يوصلوه بتفك فيكتوريا الطوق من رقبته، وبتقول له انه لازم يروح يعيش مع عيلته. وبترجع فيكتوريا لابوها وبتقول له انها خلاص بقت كويسة، وانها خرجت من اللي هي فيه بسبب مستر، وانهم لازم يرجعوا لبيتهم القديم. ولحد هنا بينتهي فيلمنا. ما تنساش تشترك في القناة ونشوفكم من الفيلم الجاي.